السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ احوالكم طيبه؟ الله يحفظكم. بغيت نقدم لكم معلومات على هاد ال coquetiel اللي بغى يربيه ولا الاخطاء اللي ممكن يوقع فيهم، حيت انا déjà وقعت في اخطاء وبغيت نقولها للناس. يعني اللي بغى يشريها، بحال دابا راه يلاه عندها شهرين، يعني اللي بغى يربيها خصو يربي شي وحده عندها شهرين، ونفضل انا الانثى. علاش الانثى؟ حيت الا شفتو هادي دابا العضه ديالها راه ما كتاثرش، شتيها؟ ما عندهاش، باقا صغيره، واخا تعضك ماشي مشكل، ولكن كبير الا عضك راه العضه ديالو راه صعيبه. على كل حال، قلت لكم الانثى انت ما تيكونش فيها التصفار والغوات الى اخره، انتيوا ما تيكونش فيها التصفار والغوات، والذكر لا، الذكر تيكونوا فيه الهرمونات. هاد الصباغه اللي تشوفوا راه ماشي اللون ديالها، راه غير صباغه. داك السيد اللي خديتها عنده كان معلمها، ما عرفتش علاش. على كل حال كان معلمها بالصباغه، ما عرفتش علاش الصراحه. وانا الا شفتوها ربطت ليها الجناح ديالها باش ما طيرش، لانها طارت داك النهار وطاحت على عينيها شويه، ما حيدت عينيها من بلاصتها. يعني الا كانت باقا صغيره، شهرين بحال هكاك، راه ما ننصحش باش تلقى باش طايره ولا شي حاجه تطير، حيت ما تعرفش تحسب فين غطيح ولا فين ما عندها سوق، فين ما جات تطيح. طاحت على عينيها وهزيت سميتو، هزيت الثلج درتو ليها لعينيها تا رجعات شويه بعدا، جاب الله ما كاين لا جرح لا والو. المهم نفخات ليها واحد الليله صافي ومشات. وفاش تكون في هذا العمر هذا راه ساهل باش تتعامل معاها، سهل باش تقيسها، ساهل باش ما الا كانت كبيره راه ما صعيب باش تقيسها ولا توصل ليها، راه تبقى شي عضه ديالها راه خايبه نيت. هادي باش عرفتها نتوا، قال لي السيد اللي باع لي، قال لي ودي راه نتوا تكون القزيبه ديالها ما صفراش بزاف، الذكر تكون القزيبه ديالو صفرا بزاف ومنفوخ شويه، هو كبر منها، تيكون كبير شويه في la taille ديالو. وهادي دابا راه باقي ما تهرسش الزريعه براسها بفمها، انا تنضطر انا نهرسها ليها عاد نعطيها لها. شفتو هنايا راه ما تعرفش تهرسها، حيت راه تفطمات دابا شهر ونص، تفطم في شهر ونص تقريبا، يعني راه هادي في عمرها شهرين، باقي ما قداش انها، ولكن صافي تتاكل راسها، تحط لها الماكله تتاكل، هو هذاك، ما عندهاش مشكل. تنهرسها ليها انا عا نعطيها ليها عاد تتبدا تاكل فيها بعدا على الاقل. في هاد الحالة حطيتها فوق واحد الفولار حيت البزاق ديالها تيكون كثير صراحة، داكشي علاش نحط ليها واحد الزيف باش نبقى نلعب معاها كيف بغيت. من الاحسن تبقى تلعب معاها في هاد l'âge هذا وتولف ليها يديك، كيفاش دير تطلع ليديك، كيفاش تحطها الحكان. هذا راه الا كان عنده 9 شهور مثلا ولا عام راه ما تقيسوش بحال هكاك، صعيب. حيت انا خديتها ما مدريسياش، عاد بغيت نخدم معاها ندريسيها شويه بشويه، واخا انا راه مبتدئ، يعني راه ماشي شي واحد professionnel ولا شي حاجه، تنحاول نتعلم معاها صافي. نتعلم منها وتتعلم مني. علاش شفتها في هاد الحالة راه مستسلمة، ما كدير والو كاع، كطيرش، لكن راه ربطت لها الجنيوحات ديالها. قالوا لي الناس دير لها السكوتش، ما الفكرة ديال السكوتش ما عجبتنيش، خفت لي داك السكوتش يتسق لها في الجنيوحات ديالها، خفت لي يتسق لها في الجنيوحات، الا غتحيدو صعيب، داكشي علاش درت ليها لاستيك، لكن راه ما كيدوز والو، تحيدو حيت هي تتقطعو، لكن اللهم لاستيك وتقطعو ولا ديك اللصاقة. هاد اللصاقة هذا كنظن انا غنعذبها باللصاقة، حيت تبقى تلصق لها في الجناوح ديالها تيكون صعيب باش تحيدو. هادي دابا غير الحكان ديال ديك البقعة الحمراء مازال ما متعوداش عليه، تنحكو ليها ولكن مازال ما متعوداش عليه، يعني مازال ما كتنشواش به. والله ما عرفت واش كاين الفرق بين الذكر والنتوى، الا عنده شي واحد الا عنده شي معلومه بحال هكا يقولها لينا في les commentaires. هادي بعدا مازال ما عندها سوق في الحكام ديال، حيت هما normalement تيعجبهم تحك ليهم ديك البقعه الصفراء هي الحمراء تيكون فيها ودنيها، لكن هادي مازال ما تنحكو ليها عادي، تترخى شويه ولكن ماشي بحال. ماشي بحال هذاك اللي كان عندي في الاول. هذاك اللي كان عندي في الاول راه نسيت ما قلتش لكم، هرب ليا. انا واحد المدة ولفني تبقى يوقع عندي، تيجي عندي، ما تنجلس تيجي عندي direct. صافي وقلت السيد راه ولف، راه ما يهربش، راه ما يدير والو. وواحد النهار قال لي راسي طلع للسطح بالليل، زعما قلت الليل راه ما يطير ما يدير والو. وصراحة بقى فيا الحال. الغلط ماشي ديالو، الغلط ديالي انا. هو راه يقدر يسمع غير شي حاجة يهرب. هذاك الشيء اللي دار السيد، بان ليه l'espace ouvert طحن. شفتو من بعد في السما تيغوت، ولكن ما بغاش يجي عندي. تنصفر ليه، ما خليت ما درت، ما بغاش يرجع. الحلف قال لك صافي انت تخسرتي الدواسه. شتا هادي راه فوق راسها، راه مازال كاع ما كمل الشهر فوق راسها، راه فوق راسها باقي ما فيهش الشهر بزاف، باقي خاوي. اجي لهنا اجي. هذا عطيها يدي، ما طلعتش ديك العضه ديالها، ما كان ماشي شي عضه نيت، ماشي شي عضه صعيبة، عضه عادية، ما كاين مشكل. بحال عيطت تلعب معاك، ماشي شي حاجة. هذاك اللي كان عندي لا، الا عضني راه تتكون العضه ديالو صعيبة نيت. وشفت فيهم واحد القضية اخرى، فاش تكون بوحدها ما تبغيش تاكل، حتى تنجلس قدامها عاد تتبدا تنقب. حطت ليها الالعاب كره سميتو، ما كتمشيش ليهم، تتمشي تتميل بزاف باش تمشي للخشب. الخشب عزيز عليها، بحال النعناع، بحال هذاك الخشب ديال السنان، العود ديال السنان هذاك عزيز عليها تلعب به. المسيميمه تشوفي فيا، المسيميمه كولي كولي. تيكولي وانتي تتشوفي فيا، ناكل معاك. انا راه حاولت جبتها عندي باش تجلس عندي، كانت تجربه مزيانه، بقات باركه. زاد على هذاك العود تلعب به ما عرفتش علاش، ولكن راه الا حطيتها عندك في هاد l'âge راه خاصك تحط papier hygiénique حداك. ما ننصحش بحال هكا، الصالون تلقاها في الصالون تتخسر كلشي. وانا ما عزيزش عليا نحبسهم صراحة الله، ما تنحبسهاش في سميتو في القفص ديالها، ما يعجبنيش. دابا انا هي بيس هذاك الاولاني، داك الذكر اللي كان عندي تنحبسو تيطلع عليه الدم، تيبقى غادي جاي ويغوت ويغوت تنطلق ليه. هادي لا، هادي تنحطها صراحة نتوما واحد الكالم فيها بشكل، ما عرفتش واش حيت نتوما ولا غير باقا صغيرة، يقدر حيت باقا صغيرة والله أعلم. ما تنساوش الخوت دعمونا ب like و j'aime و شي commentaire إلا عندكم شي معلومات تفيدوني وتفيدوني الناس اللي غادي يتفرجوا في la vidéo. الله يحفظكم، الله المعين.